الزلمه بخون المرأة اللي شخصيتها ضعيفة، لازم تكون قوية. عنا على بعض، الدنيا صعبة، بتحس زي ما بيحكوا أهالينا، بتحس إنه الدنيا آخر وقت. ما بدي أزعل النسوان، 50% بكون يعني في عليها حق. يعطيك العافية. الله يعافيك. نتعرف عليكي. هذا كفوين. ونعم والسبعة نعم. كفوين، اليوم بدنا نسألك برأيك كيف المرأة تملى عين الرجل بحيث لا ينظر ولا يهتم لأي امرأة أخرى؟ دير بالها على بيتها، دير بالها حالها، دير بالها على أولادها، ضلها متجددة، هي متجددة بنفسها، بأولادها، ببيتها، أكيد ما رح يطل برا يعني. يعني كيف متجددة؟ يعني فهمينا يعني تضلها تعمل تغيير بالبيت بشكلها، يعني تغير عفش البيت مرات، تغير يعني بشكلها، يمكن هلا احنا المادة مش كل هالقد يعني. يعني شغلات بسيطة. ايوه بالضبط، اي شيء بغير من نفسية الواحد يعني، وبشكلها انت عارف يعني. التفاصيل قصدك؟ ايوه بالضبط. التفاصيل بتفرق مع مين؟ مع الرجل ولا مع المرأة؟ مع الرجل. تفرق التفاصيل مع حتى الرجل؟ مع الاولاد بتفرق. اوف. اكيد. طيب النفسية مثلا لها كمان دور، النفسية المرتاحة؟ طبعا، اذا الزلمه كان داير باله عليها، هي بتدير بالها عليه، وهي تدير بالها حالها، هو حاله يعني اوريدي رح يدير باله عليه. يعني الجهد انت اليوم بتحمليه للمرأة اكثر بانها تخلي انه جوزها ما ينظرش وما يتطلعش ما يهتمش في امرأة ثانية. يعني 80%. 80% بالضبط. الجهد عليها. طبعا. عليها. يعني 50% ما بدي ازعل النسوان، 50% بكون يعني في عليها حق. فيه 50% بدي عليها. بديش يزعلوا مني. هي لازم تكون قوية يعني. طبعا شخصيتها لازم تكون قوية. الزلمة بخون المرأة اللي شخصيتها ضعيفة، لازم تكون قوية عشان أولادها وبناتها. عيدي لازم الرجل ايش؟ بخون المرأة اللي شخصيتها ضعيفة. قوية، هاي قوية. هاي رسالة لبعض النساء. كل النسوان. كل النسوان بالضبط. الكفوين اليوم، ميادة الكفوين اليوم رسالتها قوية. لما تكون دايرة بالها على بيتها، على أولادها، على حالها، تكون متجددة، أكيد يعني هو رح ينحرج من حاله إنه يتفرج برا. إذا دار انه انا قدمت لك كثير، هيني رح مقدم. يستحي إنه يتفرج برا. لما تكون في بيتها كتير كويسة، دايرة بالها على حالها، على بيتها، حلو. على أولادها، على بناتها، شايف ثمرة تعبها وتعبها، إنهم طالعين ناجحين كويسين، لما يقعد مع ناس يحكوا ما شاء الله على أولاده، رح يستحي تلقائيا إنه يخون زوجته. انه يروح لحدا ثاني. بالضبط. يعني يمكن يفكر بينه وبين نفسه، يحكي ليش اضيع الاشياء المنيحه وادور على المجهول يعني. البعض بقول لك انه دائما المرأة بتنظر انه في عندها نقص، انه الرجل مقصر بحقها، دائما الرجل حتى لو مكفيها من الاو تو زد برضه مش عاجبها. طب شو بتقولي لهاي المرأة اللي مش عاجبها عجب اليوم؟ بحكي لها ديري بالك على جوزك، احنا بزمن كتير صح. صعب، كتير كتير يعني. الحمد لله انه ازواجنا قادرين يامنون لنا بيوت منيحه. احكي لهم هانا قادرين ايش يامنوا لك؟ بيوت مرتبة، بيوت منيحة، مدرسين أولادنا، بناتنا، يعني الحمد لله. برضه يعني أنت ديري بالك عليه، مش كل إشي عليه، مش كل إشي عليه. يعني كوني شريكة وليس تكوني ضرة يعني. بالضبط. لما تكوني أنت سند وعون إله، أكيد ما رح يتفرج برا. انت كنت سند وعون طبعا لأبو محمد. لابو محمد كنت سند وعون؟ أكيد طبعا. تمشكلتوا؟ أكيد ما في بيت ما بتمشكل. يعني في بهارات؟ أكيد في كل بيوت. عمرك مثلا تهوشت وطلع اصواتك وخلص بديش ابو محمد والناس تدخلت بيناتكم يا من محمد، يعني عقلي انت اللي الرزينه، انت اللي كبيره، انت كتير اللي... كتير كتير. طيب شو كان ردة الفعل هذا؟ يعني بتعصب الوحده، بتبعد شوي، بترد لما تفكر لحالها، بتستخطي حالها. وهو نفس الاشي، بترد بتستخطي حالها، بترد ترجع تحكي المرة طالع من الصبح لآخر الليل تعبان يعني. أكيد. طيب شو رسالتك اليوم لابو محمد؟ الله يخلي لي إياك، وتضل تاج على راسنا ومنور بيتنا يا رب. اوف اوف اوف، له حصة كبيرة ابو محمد. أكيد، هذا أبو الأولاد والبنات. هذا ابو الاولاد والبنات. أبو الأولاد والبنات. وشريكك. أكيد، وتاج راسي، الله يا رب. وسند يعون بهاي الحياة. قدمنا رسالة لأبو محمد وقدمنا رسالة حلوة للمجتمع اليوم. شكرا لك أم محمد. الله يسعدك. وفعلا ننتبه لحياتنا أكثر. ندير بالنا على بعض، الدنيا صعبة، بتحس زي ما بيحكوا أهالينا، بتحس إنه الدنيا آخر وقت. ندير بالنا حالنا، على أولادنا، على بناتنا، يعني يشوفوا أولادنا وبناتنا إن إحنا عايشين حياة كويسة، يتعلموا لبيوتهم،
لأحفادنا اللي بدها تيجي زي هيك يعني. ونبعد عن النميمة والقيل والقال. هذا إذا بعدنا عن النميمة والقال والقيل هاي رح نعيش بعز.